Bien, سيدي عسلامة ومرحبا بكم في الاجتماع الأولاني تاع نداء تونس. الاجتماع الأولاني اللي نظمته اللي نادته اللجنة المؤقتة لنداء تونس في أمريكا، واللي اللقاء هذا اليوم هو باش دابور فرصة أول حاجة باش نتقابلوا، باش نتعرفوا على بعضنا، باش نتكلموا مع بعضنا، باش نشوفوا شنو تونس وشنو أحوال تونس وشنو اللي زاد فيها واللي نقص فيها depuis les dernières élections du 23 octobre الدولية. هذه تقريبا النقطة الأساسية لهاللقاء هذا. ثم النقطة الثانية هي اللقاء هذا باش يتيح لنا الفرصة باش نركزوا ونعزوا ونأصلوا حركة تونس في أمريكا. Certainement, vous allez poser la question tout à l'heure, pourquoi en Amérique et pas seulement à Montréal ou au Québec ou ainsi de suite. On aura l'occasion justement d'en parler tout à l'heure. Donc, الهدف هذا باش نوصلوا له باش نجموا نركزوا باش نجموا يلزمنا ننطلقوا من تجربتنا اللي توا تقريبا عمرها شهر واش تقريبا وشهرين، ثم نوصلوا للمكتب نهائيا، مكتب نداء تونس، مكتب حركة نداء تونس في أمريكا. يقول القائد علاش هالمكتب هذا؟ الهدف نتاعو هو نشر كلمة الحرية، كلمة الحدث، كلمة المعارضة داخل الجالية التونسية بصفة عامة، حتى نحسوا شنو الفرق بين نداء تونس وما بين المنظمات والتنظيمات والأحزاب السياسية الأخرى. Je propose justement que les trois membres du comité provisoire restent justement à table et essayent de gérer cette assemblée. Cette assemblée va avoir l'ordre du jour suivant, c'est que on va je vais présenter rapidement les membres. Ils vont se présenter eux-mêmes, les membres du comité provisoire. بعد سي شهاب يعطينا لمحة حول justement اللجنة المؤقتة هذه لحركة تونس. والنقطة الثالثة باش سي رياض هو اللي باش يعطينا بسطة شنو هي نداء تونس، كيفاش جات نداء تونس وشنو هي الخطوط العريضة لنداء تونس. وبعد نحلوا النقاش معكم باش تعطيونا وجهة نظركم كيفاش تفهموا هالحركة هذه، كيفاش تفهموا فيها الاتجاه تاعها، إذا ثم أسئلة وإذا ثم أجوبة باش نتفاعلوا مع بعضنا في القضية هذه. والنقطة الأخيرة بطبيعة الحال هي انتخاب المكتب. Est-ce que tout le monde est d'accord sur les 4 points? Donc, النقطة الأولانية اللجنة المؤقتة لنداء تونس. On va commencer par Slim et on va finir par la table. Slim Ouhada, consultant du ministère de la Santé. Nassar Dama, économiste au gouvernement du Québec. Fawzi Harbi, cadre à l'Hydro-Québec. Karim Benjama. Karim Benjama. معز طريقي. Riyad Triqi. Donc, bon, je suis directeur dans une boîte de courtage hypothécaire de Montréal et je fais de la politique, que ce soit في تونس قبل, que ce soit لهنا من وقت الثورة, membre fondateur du collectif, membre de plusieurs associations. ترشحت في الانتخابات اللي فاتت كقائمة مستقلة والتحقت بنداء تونس منذ نهار 18 جوان اكزاكتومون, نهارين بعد خطاب سيدي Cheb Charchour, économiste, membre du conseil d'administration de Desjardins, et responsable de la formation professionnelle de l'Université de Montréal. J'enseigne l'économie au 3 niveaux, certificat bac et maîtrise. Mohamed Allel, enseignant à la retraite politologue. Si tu me permets, une remarque, المكتب هذا ماهوش مغلق, معناها مفتوح على للناس كل بعض.
dans vos études actuellement? Évidemment, non. On va essayer de... Non, non, on est nettement plus que ça. Parce qu'il y a, oui, actuellement. Parce qu'il y a des absents, il y a des gens qui sont à Washington, d'autres en Californie, d'autres à Québec. Mais il n'y a pas de parité. Donc, Il n'y a pas de parité. C'est pour cette raison. On peut comprendre pourquoi il n'y a pas de parité. Vous avez Parce essayé, que- ça n'a pas marché. Parce qu'on vous a proposé, vous avez refusé, Vous madame. me donnez l'occasion justement de dire effectivement, j'ai téléphoné et puis à droite et à gauche et ça fait plaisir de vous voir par exemple aujourd'hui parce qu'il y a eu d'autres initiatives avant celle-ci et qui n'ont pas été pour des succès comme celle d'aujourd'hui. Alors, heureusement qu'aujourd'hui effectivement نداء تونس لم الناس الكل وان شاء الله ممكن نزيدوا نضموا اكثر واكثر في الناس حولنا. Alors, la parole est à Sichel. مع سلامتكم encore une fois. مش نطول عليكم. نداء تونس امريكا. علاش وكيفاش وشنو اللي لازمنا باش نفكروا في خلق المركز هذايا المؤقت ولا الكوميتي هذايا البروفيزوار. تعرفوا اللي نداء تونس بصفه عامه كما باش يفهموا سيرتينمون اكثر خاطر هو اللي سيتيك الدولي او بلوس ما جاش من فراغ. جات فما كراكم اش حاجات جات نرجعوا شويه للتاريخ القريب اللي هو وقت صارت الثوره. والناس كلها تفكر اللي بعد الثوره ما شاء الله انفجار صار كبير ياسر اللي هذا مش اللي هذا يعني الناس الكل حست فما اللي مشات بالعاطفه اكثر فما اللي مشات بالمنطق فما اللي صار انفجار من الناحيه السياسيه احزاب وكثره حتى لي زانديبوندون موجودين. علاش؟ خاطر حسينا الناس كل ضغوطات وحبينا نوصلوا لهدف معين تغيير النظام الموجود. لكن البعض يعرف اللي بعد اون فيزون لو بيلون اجوردي كي نرجعوا شويه بالتالي كلكم الموجودين هنا حاسين اللي فما حاجه ماهيش متماشيه معكم خاطر كان ظهر لكم اللي الوضع الحالي في تونس راكم مش موجودين هنا ما فكرتوش في نداء تونس مع نلاحظ ان نداء تونس تخلق بعد الثوره صحيحه ما بعد الانتخابات يعني ما كانش موجود قبل الانتخابات وهذا تو يفهموا الناس في بعض ماهيش حاجه صغيره يعني حاجه كبيره ياسر خاطر فما تواصل وفما سلسله احداث اللي توصلت للوجود هذا. كي صارت الانتخابات الاخرى وشفنا الانحدار اللي مشات فيه المجلس التاسيسي اللي فما بعض اهداف ما وصلناش. فما ناس حسوا اللي ما دخلوش بالسياسه في الاول غزروا كابريتو شوف ايش صار حسوا اللي فما خلل وكل حد من ناحيته حب يحاول باش يجمع الشعب باش نعملوا جبهه. ليش الجبهه؟ ما ليش في حرب جبهه سياسيه. شنو هي جبهه سياسيه؟ يعني نحبوا نعملوا اسس جديده اللي هي التداول على السلطه السلمي خاطر التداول على السلطه ما شاء الله موجود في البلدان الفلتيشي تاع العالم الثالث بالسيف وبالسلاح يعني احنا نحبوه سلمي واحنا كان املنا كبير في اللي يصير هذايا في العام الاخراني لكن نحسوا اللي فما خلل. دونك بناء على هذا انا واحد من الناس فكرت اللي لازم نتحرك. دونك تعرف فما اتصالات في تونس نعرفوا الناس تعمل السياسه. انا عمري ما انتميت الى اي حزب تاريخيا اول مره انتمائي ولداء تونس اول مره في حياتي. دونك كي جيت لهنا قلت بحسن نية دونك صار لي شويه حديث مع جماعه مسؤولين في تونس قلت نشوف بديت نتحرك هنا في الميدان لقيت ناس اللي عندهم نفس الحماس. فما اللي كانوا سابقيني ربما سابقيني يعني يمكن سنه قبل اللي دخلوا في السياسه. لكن قلنا بون الى متى باش نقعدوا كل حد يجبد الروح وما نستخلصوا العبره من اللي صار في الانتخابات الاخيره. لذلك انا لقيت ستريكي اتصلت بي قلت له مرحبا بك انت هاك تخدم نداء تونس. قال لي قلت له انت ما كنت في وقت من الاوقات انديبوندون. قال لي قلت له شنو اللي وصلك لهذا؟ لقيته انا وياه فرد فكره يعني هو ممكن الناس كي يدفعوا لكن خدم العقل العقل هذا اليوم مصلحه تونس فوق الجميع. دونك سي دون سو سونس اون ديسيدي باش نعملوا الائتلاف هذا. دون لا فولي تعرفت على سي محمد تعرفت عليه ما كنتش عارفه قبل لقيته هو زاد كذا يعني عنده رغم اللي كلمني مره في الهاتف بعد الانتخابات الاولى خاطر هو كان سباق للشيء هذا وفاغ لو بيلون. قلت له يا اخي انا ما قدمتش روحي الانتخابات. قال لي الناس خلي كنت اكتيف. قلت له قال لي غلط. قال لي انت كنت تابع في تونس. قلت له مش صحيح اللي قال لك الكلام هذا راهو غلطك. عمري ما انتميت الى اي حزب في حياتي. دونك جلسنا جميعا ربما عشرة عمر يعني على اي حال صار هذاك كي تحدثنا كذا لقينا اللي عندنا هدف هو نفسه اللي نحبوا المرحله الثانيه الانتقاليه تتم كما يجب واللي هي التداول السلمي على السلطه. دونك لذلك هنا جاء صادف في دون لا فولي صار عيد تاعنا هنا ولقيت بعض الاخوه في التيشي موجودين سيتي اون سيليبري في التيشي العيد الجميع وقربت حكيت معاهم وتناول النداء تونس وعدتهم في الاثناء اللي باش نعملوا الجلسه هذه باش نحكيو ان بو جو بريزونت اون سو بريزونت جو بريزونت جو بريزونت لي
autres qui sont tout simplement sur la même ligne. وهذاك اللي لازم نشوفوا هذا، اما اللي نحب ناكد عليه اللي نداء تونس سواء في تونس ولا هنا مبني على حاجتين، الحاجه الاولى الانتقال السلمي الاولاني، يعني المرحله الاولى هذيك نجزناها وصلنا للانتخابات، اما الثانيه مازال تطلع وهذاك توا المعضله الكبيره اللي لازمها تتصلح اللي يولي تداول سلمي للسلطه. Voilà en gros la situation. Ou par la suite on peut revenir sur ces thèmes pour peut-être parler plus en profondeur باش ما ناخذش ما نحكيش الكلمه ما نطولش. مرحبا بكم الناس الكل. دونك كما قلت لكم رياض طريقي. المداخله ماهيش باش تكون مداخله معناها طويله، في بعض الدقائق نحاولوا نفهموا مع بعضنا شو قاع من الانتخابات 23 اكتوبر الى نهار 16 جوان، باش الناس كل نفهموا منين جات نداء تونس وشنو هي الفكره اللي وراء نداء تونس، لانه شيء مهم وقت اللي نكونوا منتمين للحزب نفهموا شنو هو الحزب، شنو هي الاسس نتاعو، وشنو هي الفكره ومنين جات. الناس كل نعرفوا اللي الانتخابات تاع 23 اكتوبر 2011 افرزت خلل كبير برشا على مستوى التمثيليه داخل المجلس التاسيسي. هذا الناس كلهم اتفقوا عليه انه اليوم التمثيليه السياسيه في تونس هي تمثيليه مختله. علاش؟ لانه عندنا 1.5 مليون نخب لحركه النهضه صحيح، لكن عندنا 1.5 مليون نخب الناس غير ممثلين اليوم في المجلس التاسيسي. معناها فما 1.5 مليون من الاصوات التوانسه ضاعت من جملتهم المئات الاصوات اللي صوتوا لي اليوم بوربودير. معناها الناس اللي مش ممثله. يلزمنا نفهموا انه مثلا في دائره اريانا في تونس العاصمه il y avait 104 ليست الكتورال. الناس هذيا اللي نخبت للناس هذيا وهم اليوم غير ممثلين، وهذا الخلل هذايا وهذا التشتت نتاع الاصوات افرز للاسف مجلس تاسيسي شرعي لكنه مجلس تاسيسي مختل سياسيا في اتجاه واحد. جاء نهار 26 جانفي 2012 اللي هو تاريخ كذلك مهم برشا. نهار 26 جانفي 2012 السيد الباشا غادي السبسي عمل رساله مفتوحه في الجرايد ومشى حكى في التلفز في الاذاعات على زوز حوايج مهمين برشا. الحاجه الاولى انه اذا باش يتواصل الخلل في التمثيليه السياسيه في تونس فما ان برانسيب فوندامونتال دو لا ديموكراسي اللي ما هوش باش ما احناش باش نلقاو، وهو كما قال الشيخ قبيله التناوب السلمي على السلطه او التناوب او الكلمه الاخرى معناها الالترنانس التداول فوالا التداول على السلطه. دونك هنا اذا باش تواصل الشيء كما هذا يعني فوندامونتالمون بارلون يوغا با ديموكراسي في تونس، وهذا الشيء هذا اكبر خطر يهدد اليوم معناها تونس، هو انه ما توجدش تداول على السلطه. اذا ما فماش زوج ساقين ما نجموش نمشي. سي تري سامبل سا فونكسيون لا ديموكراسي فونكسيون كوم سا. دونك لكن باش يوقع التداول لابد ان يوقع من الشارع الاخرى معناها ان كونتر بوا اللي هو ينجم يواجه الناس اللي اليوم في شده السلطه. الكونتر بوا هذايا ما يجيش بتشتت الاصوات الديمقراطيه والاحزاب الديمقراطيه الموجوده في البلاد. دونك الفكره الاولى للسلباجي نهار 26 جانفي كانت انه لابد من تكوين جبهه ديمقراطيه حدثيه ان تلم الناس كل لمواجهه برنامج مجتمعي اخر. وهذه الفكره الاولى. الفكره الثانيه الشيء اللي طالب به سلباجي في اول قلت رساله مفتوحه نهار 26 جانفي هي خارطه طريق. لانه اليوم صحيح وقعت الانتخابات وقعت 23 اكتوبر 2011 وفما مجلس تاسيسي، لكن ما نعرفوش وقتاش باش يوفى كتابه الدستور، ما نعرفوش وقتاش باش توقع معناها الانتخابات الجايه. ما عندنا حتى فكره انا وكين ايشونسي معناها شنو هي الرزنامه التاريخيه لاجندا خارطه طريق. معناها طالب وكان اول واحد في تونس طالب بالزوز حوايج هذوما اللي هما مهمين ياسر. تواصلت النقاشات ما بين عدة أطراف وعلى رأسهم سلباجي ما بين نهار 26 جانفي إلى غاية تقريبا الربيع
افريل ماي للاسف الشديد، وهذا يمكن يكون موضوع مداخلات اخرى معناها لاسباب عديده، موقعش تجميع كل القوى الديمقراطيه مع بعضها في جبهه. دونك في الوقت هذاك مجموعه من الناس اتفقوا انهم يعملوا حركه واسمها نداء تونس، يعملوا حزب هما نفسهم اسمه نداء تونس. وهنا جاء نداء تونس مع معناها لي 12 فونداتور، معناها فما 12 شخصيات وطنيه في تونس اللي هما مع سي الباجي، وتعرفوا البقيه معناها سي طيب البكوش والمجموعه اللي معاه، وتكون نداء تونس رسميا يوم 16 جوان. يوم 16 جوان وقع رسميا تكوين نداء تونس، وقعت الدموند نتاع التاشيره، وتحصلنا على التاشيره بعد تقريبا 3 سمان من 16. هنا الحاجه الاولى المهمه والمهمه ياسر اللي لازمنا نفهموها الناس الكل، انه حركه نداء تونس اسمها حركه. وهنا الحركه مهمه ياسر، لانه الحركه فيها وداخلها عده معناها دي كورون بوليتيك ديفيرونت اللي معناها داخلهم يوقع نقاش داخل الحركه. ما احناش توابع سكر، وما احناش فهمتني امشي على اليمين امشي على اليمين، امشي على اليسار امشي على اليسار، بالعكس معناها حركه اللي داخلها فيها جدل وفيها ديناميكيه كبيره ياسر. وهذا شيء مهم، وحتى شفناه معناها نسبقكم بالكلام اللي شفناه بعد ما في الاسبوع اللي فات نهار 16 وقع معناها المكتب السياسي الموسع واللجنه الاستشاريه الموسعه معناها ال 38 وال 108 كيفاش نشوفوا انه فيها ناس مختلفه، لكن نتفقوا في حاجه مهمه واساسيه، وهي الديمقراطيه والمواطنه. معناها هذوما دي فالور تري امبورطون اللي نتفقوا فيهم الناس الكل بطبيعه الحال، مع معناها الحداثه اللي الناس الكل نتفقوا فيها. معناها سي ان كورون مودرنيست. نداء تونس حزب بمواصفات تونسيه، فهمتني، كما وقع معناها عبر التاريخ احزاب قادت تونس معناها بمواصفات تونسيه. نحبوا الان حركه نداء تونس يكون حزب بمواصفات تونسيه. اساسا معناها كما قلت البرانسيب فوندامونتال يوقع التداول على السلطه. اكيد انه اليوم وقع معناها تركيز الحزب، والحزب ساير معناها خطوات كبيره في تونس معناها تشكيل الهياكل نتاعو، لكن فما خدمه على وجهتين. معناها فما خدمه تو نجيوها من بعد كان تحبوا في الاخر باش نحكيو بالموقف الرسمي لنداء تونس من 23 اكتوبر 2012. هذا شيء مهم، تو نحكيو نعطيكم الموقف الرسمي ونتناقشوا في اللي باش يوقع نهار 23 اكتوبر اذا تحبوا. لكن فما زوز حوايج مهمه اليوم اللي نداء تونس قاعدين نخدموا عليها كونفو. الحاجه الاولى هي ايفيدامون بناء الحزب نتاعنا وتكوينه. الى حد الان معناها فما بوادر خارقه للعاده نتاع عشرات اذا مش مئات الالاف مخالفين، ماشيين خطوات كبيره في تركيز الهياكل اللي هي معناها شيء مهم برشا. اي اون باراليل اون ترافاي حاجه اخرى، وهي تكوين جبهه ديمقراطيه موسعه لخوض الانتخابات الجايه. هذا شيء مهم، لان نحن نتصوروا انه نلتقيو مع برشا احزاب حدثيه، مع برشا احزاب ديمقراطيه. دونك ما نشوفوش علاش تتعاود غلطه انتخابات 23 اكتوبر 2011 وكل واحد يمشي وحده للانتخابات. تقريبا هذا معناها بشكل العام. لكن اذا ما عندكم اسئله، اذا عندكم حوايج في الاطار معناها مرحبا بالاسئله. جيست ملحوظه في الاخر صغيره باش نقول لكم على جيست نضيف شويه على اللي قال شهاب، انه لهنا في موريال معناها تقريبا صافي 3 موا تقريبا من اول
شويه معناها الناس تحكي مع بعضها مالوريزمون كنا ما نعرفوش بعضنا لكن تعرفنا على بعضنا وركزنا امورنا فهمتني واللي هو شيء مهم هذا ما يمنعش انه كالعاده كما قال شهاد وكما نقولوا لازم نقولوها قداش مره رحنا مفتوحين بكل معناها الطاقات الموجوده لهنا ومرحبا بالناس الكل ساسي كلير هذا بصفه عامه دونك اذا فما عندي عده نقاط اخرين ما توجههم في الاسئله نتاعكم. Pour dénoncer cette barbarie, mais essayer aussi de passer à l'action, c'est-à-dire voir comment mobiliser ici les associations et même aller voir les autorités tunisiennes pour leur dire qu'on n'est pas d'accord avec ce qui se passe, qu'on n'est pas d'accord avec ce qui se passe, et ce qui se dit par des responsables politiques, non seulement des responsables politiques, mais c'est des responsables au gouvernement. C'est un acte, je répète et je pèse mes mots, barbare, inhumain. On ne doit pas justement inverser le rôle du bourreau avec justement la victime. Voilà une grande précision que je voulais faire avant même cette réunion-là. Je crois qu'avant d'aborder le sujet, pour que les gens comprennent pourquoi je... J'aimerais bien d'abord, parce que comme on ne se connaît pas... je me présente. Alors, Fourati Rakia, je suis la représentante de l'IDEA Tunis au Canada. Je suis arrivée depuis 48 heures. Et très heureuse de savoir qu'il y a déjà des gens actifs, des gens sensibilisés, qui sont déjà sur terrain, qui travaillent. Avec votre permission, c'est un honneur pour moi de me joindre à votre action et de légaliser en quelque sorte un peu la situation. Parce que effectivement, احنا إذا ما نخرجوش بحاجة من الثورة هذه أنه يلزمنا الترانسبارانس والديمقراطية والوضوح والصراحة c'est qu'on n'a rien compris et on n'a rien fait pour mériter cette révolution. Donc باش نتكلم بمنتهى الوضوح والصراحة وإن شاء الله كنا نعملوا هكا ومن بدون خلفيات خاطر الهدف نتاعنا واحد وما فيش غيره. Et donc on est tous là contre un seul ennemi qui est le takhalouf. On ne voudrait pas de ça donc moi, d'après ce que j'ai compris les trois interventions, j'ai comme l'impression qu'on fait un peu amalgame entre le parti et l'association politique de Tunis. Elle peut parler au nom de l'IDEA Tunis, elle peut constituer, elle peut faire, elle peut, etc. Maintenant, si on veut la faire sous forme d'association, pourquoi pas? On peut laisser le parti de côté et là, vous pouvez demander ici, bien sûr en contact avec Tunisie, pour faire une association d'entraide au parti de l'IDEA Tunis. Donc, c'est ma première question. J'aimerais que je sois éclairée. Est-ce que vous parlez d'association ou de parti? Si on parle d'association, oui, certes, on peut faire une association parallèle à l'IDEA Tunis, mais si vous parlez au nom de parti et avec communiqué, carnet, adhésion, etc., il faudrait qu'on légalise la situation. Officiellement et qu'on se mette main dans la main tous ensemble, puisque j'ai un papier, donc on pourrait même نعلقوه ما حتى حد يقول لنا ايش تعملوا وعلاش نعملوه بوضوح وما ثم حتى مشكله. Et merci. Merci. C'est ça. Elle a parlé un peu. Moi, les principales choses que je dirais pour le parti ou n'importe quoi, la première des choses, c'est la transparence. Je vais vous demander de vous présenter Oui, d'abord. Monsieur Youssef El-Harbi, je travaille au Canada, ça fait 32 ans. Une intervention très rapide. حسن منصور قدماء احنا والوطنيه نتاعي تقدم لكم نقلب خزنه دار ونضربوا في العسكر في الاحجار ما يهمش. اختي العزيزه لا بنا في خزنه دار معليش. عم خويا. بديت عليك لا بنا خزنه دار. نعود ثلاث مرات الوقت حريق. Le moment est très dangereux. Nous sommes en train de perdre notre passé, notre présent et l'avenir de nos enfants. Alors, Okhti Aziza, vous avez dit à du bon sens, mais je trouve une contradiction.
Le comité a dit nous sommes un comité pour allier, pour créer quelque chose. هيك باش نعطيكم هيك. وانت قلت حابب توضح لي هذا. اول ما قلت انا نمثل. فما تناقض. فما حد يمثل طبعا. قاعدين نلموا في قواتنا باش نواجهوا باش نحميو مش باش نواجهوا حتى حد. باش نحميو ماضينا نعتزوا به قاعد نخصم فيه. هذا الشباب الشياقه مش نتاعنا. انا كل مره نبدا قلبي بالدموع مش نتاعنا هذا ما نحبش ندخل في الديتاي. الحاجه الثانيه الواقع نتاعنا تو اليوم ولاد البلاد ينول في خبزه. الاقتصاد معناها شيء اسهل. دونك الوقت حريج والمستقبل اولادنا خبز اولادنا. سؤالي واضح. قلت باش احنا نمثلوا جمعيه ولا نمثلوا حزب. الوقت حرج يلزمنا توا نلموا رواحنا ونحضروا رواحنا للانتخابات بكل بالذكاء نتاعنا بالذكاء نتاعنا الكل. هذا كلامي الوحيد. بس السؤال حابب توضحوه لي. Oui, on va essayer de faire un petit tour de table. Justement, je préfère répondre avec votre permission, mais je vais être on n'a pas essayé justement de laisser un dialogue pour mieux justement dialoguer. Je connais les... تفضل. حاجة تجريبية هذه 13 سنة في كندا نخدم في حساب الأشخاص. سي بروميير اكسبيريونس في الحزب ولا الحركة ولا النداء ولا ما importe. اللي جابني في المجموعة هو إنه نشوف ونباشر ناس غيورين على البلاد ويحبوا يعملوا حاجة في البلاد. دونك باسي كوتي دو باسيفيزم كوتي دو اكتيفيزم إن شاء الله نكون نسمع معكم. عجبني برشا الحكايه نتاع حركه تونس على اساس انه وراها سي باجي قايم سي كيلكان كو جي بوكو ديستيم بور لو اي جو رونكونتري اي بي يلمدوا في برشا ناس غيورين على البلاد ويحبوا يعملوا حاجه مليحه. حبيت نعرف شكون اللي لمدت وراها. اسكو صار تكتل نتاع احزاب وراها حركه نيادات تونس بور فير جوستومون ان بلان دامبورتونس كونتر النهضه ولا كونتر الكرم. شكون اللي لمدت بور ايفيتي ونعاودوا نفس الحكايه خاطر اذا كان احنا زدنا حزب على 104 اللي زادوا ديجا ما عملناش حاجه كبيره. ما اذا كان احنا في حركه تونس لمدنا ورانا 15 20 25 من حزب صغار ولينا نتائج اكثر بكثير سافو فيها اون شانس بوسيبل في الحركه الجايه ان شاء الله. والسلام. Juste une petite précision. L'adhésion du Harakat Nida Tunis se fait individuellement et non pas avec l'adhésion d'un groupe ou d'un parti politique qui vient justement adhérer au mouvement. Et ça, c'est dès le premier jour, Harakat Nida Tunis c'était clair. S'il y a un groupe, par exemple, qui est constitué, il se dissout d'abord et après, tu vois, ils adhèrent individuellement au mouvement. Pour plusieurs raisons. Je ne sais pas si on peut s'étaler sur ça, mais je pense pas que c'est important. Mais si vous posez la question, on peut essayer de répondre en détail sur cette question. Je connais les... أنا حبيت والله نعمل ملاحظة سمعت الأخرين يتكلموا سينيار يتكلموا على الأهداف بتاع نداء تونس وحسيتهم تكلمتوا شوية هكا بواندوات شوية. أنا في الكوميونيكاسيون تاعنا لازمنا نكونوا واضحين. أنا الكل ضد حركة النهضة لازم نقولوها بوضوح وخاصة ضد الضررية اللي هزتنا إياها حركة النهضة. هزين تونس الهادية هزين تونس معناها للاتجاه معناها افغانستان وبلاد اخرى معناها. دونك احنا ضد الاوبسكيورونتيزم لازمنا نقولوه بكل وضوح. هذا صحيح نحبوا تداول السلطه وكل هذاك مما لا شك فيه، لكن ثم حاجات خطيره ياسر قاعده تصير في تونس واحنا ضد هذا كله. في البلان دو كوميونيكاسيون تاعنا لازم يكون واضح. النقطه الثانيه اللي حبيت هو سؤال الحقيقه معناها نظريه كان عندكم دي شيء اكثر معناها سور وين وصلتوا لتونس على مستوى تونس. اسكو فما دوتر معناها تمثيليات مثلا في فرنسا ولا في اوروبا ولا في بدينا نعرفوهم باش احنا بدينا خاطر اون فا ديفوزي اوتور دو نو كل واحد منا في عائلته في اصحابه في باش نحاولوا نسيور يعني لا ديفوزيون تاع
تاع الحركه يلزم يكون عندنا احنا دي دوني باش نجموا نقنعوا وتوجد. نقطه اخرى هي جبدتها الاخت تاع حكايه الباريتي نوري في المكتب تريد ان باش يكونوا فما عنصر نسائي في المكتب زي حاجه Donc là, je partage certains points, beaucoup tous les points d'ailleurs, mais on aimerait avoir des chiffres. Quel est le pourcentage sur l'Amérique du Nord qui constitue son poids dans les prochaines élections? Pradesh, ça constitue par rapport au, sur le plan. الغنوشي شو يقول؟ نأمل ترجمة الثورة إلى نموذج ديمقراطي إسلامي. ولهنا يحبوا يردوا فهمتني على الكون الكل. Regardez un petit peu l'amalgame qu'il fait et les discours justement qui propage وكأنه إذا أنا نجيب الديمقراطية نتاع الليبرالية qui universelle أنا ما نصبحش مسلم. أول حاجة، ثاني حاجة الإسلام هو عقيدة، لكن هو ما يقولش اللي يحب تو لو كان جاي صريح مع نفسه ويقول أنا والله فهمتني توا ندافع على فكر إسلامي. C'est possible, c'est une pensée chrétienne, une pensée islamique, une pensée marxiste, une pensée libérale, et ainsi de suite. À ce moment-là, on va discuter, on va négocier. Mais وقت اللي يقول لك هو ديمقراطية يعني يربطها بالدين، مش يربطها بالفكر، لأنه ثم حاجتين، ثم الإسلام، toutes les religions monothéiques, et ainsi de suite. Hein? Ça, c'est une parole de Dieu. Et là, on ne discute pas la parole de Dieu. Mais qu'est-ce qu'on discute? On discute la lecture de l'être humain à cette parole-là, et ça m'a fait que ça m'ijtihad, ça m'idéologie, ça m'a اللي تحب. هاك الوقت نتناقش فيها. اور احنا كيفاش باش نجموا نتصداو لهذا الفكر هذا اللي هو افكتيفمون يحملوا النهضه؟ نرجعوا لا باز. سي كوا لا باز؟ ثوره تونس ثوره عظيمه. Les premiers jours, tout le monde, ah ouais, je veux venir à Damashmou, ah ouais, je ne sais pas quoi, ici, dessus. Non, elle a cette profondeur ici, c'est pas plus que certaines grandes révolutions de l'histoire de l'humanité. C'est la révolution américaine, c'est la révolution française, c'est la révolution russe, et ainsi de suite, et on peut en parler. Et bien, Tunis, اليوم ما زالت طريه، ما زالت قريبتنا. هاتوا تشوفوا الكتب والاجتهادات اللي باش تخرج وباش تقراها وباش مدرسه. المدرسه هذه شنو اللي قالت؟ قالت حاجه برك. ان سول مو دوردر، ليبرتي دينيتي. ما قالتش. قالت شنو؟ حريه وكرامه. نرجعوا نفسروا شنو معناتها حريه وكرامه، وعلاش نداء تونس تتوجد؟ Parce qu'on a mal interprété, parce qu'on veut polluer la révolution. يحبوا يفكوها، يحبوا يكسروها، يحبوا يعاودوا يركبوها. الغنوشي يقول الثوره في تونس ماهيش ثوره. جاوبوا زيتون قالوا الثوره هي لو 23 اكتوبر، يعني وقت اللي هما خذوا لا ماجورتي راتيف. الغنوشي شي يزيد يقول فهمتني في ليبيا هي الثوره. ليش؟ على خاطر تبدل العلم. علاش؟ على خاطر on a cassé, on a détruit l'État. Mais en Tunisie, l'État n'a pas été détruit le 14 janvier. Il y a eu un gouvernement, il y a eu une dictature qui est tombée. L'État, c'est ce qui a fait justement la spécificité de la révolution tunisienne. Et c'est grâce à ça que la Tunisie continue. Ça prouve quoi? Ça prouve c'est que مش قطعوا جبهة الواد. الدولة هذه ماهيش قطعوا جبهتها الواد. يعني مدة طويلة. والتونسي الفلاح العامل الاستاذ الطبيب الشومار الخدام حزام يركب فيها الدولة هذه. ماهيش ملك حتى واحد. C'est vrai, on a des symboles. Entre autres symboles, et le dernier, c'est celui qui a mis justement la main dans la pâte depuis 1956 et qui a construit l'État moderne aujourd'hui. C'est quoi l'État moderne aujourd'hui? C'est-à-dire, nous vivons dans une société internationale. الفرق بيني وبين السلفي، الفرق بيني وبينك ما نقولش كلمة كبيرة، نهضروا.
وانه انا نشوف الواقع، je vois la réalité. نقول لك يا ميدا موزي هذا عالم. هو il a d'autres interprétations. Est-ce qu'il a pris une substance avant, est-ce que je ne sais pas quoi, il va m'interpréter autrement justement. Là, je sais pas لي حرام خاطر دروزه معوجه ولا مش عارف شنو ولا مكتوبه بالفرنساويه ولا الى اخره. انا نقول لا، واقعنا اليوم ناخذوه ونحلوه كما هو. هو شنو؟ تونس elle est un membre d'une globalité qui est justement cette situation internationale. La situation internationale مش انا عملتها، هي فرضت عليا. D'où l'importance de l'État. هذيك اللي الغنوشي ضد l'État. تونسي باسكو في تاريخ الدولة هذه التونسية عنده وضعية خاصة شوية. هذيك ليش مثلا ضربت السفارة تاع الأمريكية، ضربت شوية، كسرت بلقشة مع الدولة هذه. مش من الدولة هي، أما l'aura de cet État. Et pourquoi j'ai ouvert cette parenthèse? Pour vous dire que nous, on est sincère avec la révolution. Nous voulons faire avancer les choses telles que, effectivement, la révolution. Cheney, la dignité et la liberté. C'est deux idéaux. Mais comment les atteindre? Eh bien, il faut lire la réalité internationale, c'est-à-dire il y a un système. ما نجمش أنا نسن قانون اللي يتناقض مع المحيط العالمي هذا. ليش؟ على خاطر فهمتني عندنا اتفاقيات، عندنا معاهدات، عندنا، وهالمعاهدات والاتفاقيات هذه شنو اللي خرجت مفاهيم عامه. وقت اللي نحبوا نقولوا ديمقراطيه، بيان سور هما يقول لك الديمقراطيه ويزيد الديمقراطيه الاسلاميه. اش عملوا جميع؟ نرجعوا للخليفه السابع والثامن والتاسع بعد. Voilà notre différent, voilà notre problème. C'est un problème pas seulement d'interprétation. Nous, on est sincère, on est clair, transparent. C'est l'État-nation aujourd'hui. Cet État-nation, pour qu'il gouverne, pour qu'il puisse justement avoir cette dignité, parce que الناس هبطت 14 تقول شنو؟ كرامة الشعب. Donc il faut une souveraineté. Cette souveraineté ne peut être défendue que dans justement cette globalité. Il y a une situation internationale, avec justement cette globalisation du monde. Et là, نتعاملوا معها كيفاش؟ نتعاملوا معها حسب احنا ما نقرروا. Regardez un petit peu les deux niveaux, et même le troisième. Le niveau, c'est شكون اللي باش يقرر؟ C'est ce qu'on appelle le vouloir vivre ensemble. كيفاش باش نقرروه؟ إذا أنت تجي تقول لي أنا راني فهمتني هكا، الديمقراطية الإسلامية تقول هكا وتبعني. نقول لك ما أنا ما عادش نجم نتناقش. D'où la faiblesse de la souveraineté de l'État. هذيك علاش الدول هذيك اللي على راسها ديكتاتوريات إلى غير ذلك هي دول هشة. نهار فهمتني يجي سيئة تقلبها، نهار تجي دي ستين تاع فرنسا تقلبها، نهار تجي فهمتني لميسين تاع شي اسمه تقلب، ونهار هما بيدهم يقلبوا بعض. الكونغو شكون اللي يدخل فيهم توا؟ عندهم سنين اوكي ياكلوا في بعضهم. علاش؟ على خاطر وصلوا للدرجه هذه اللي احنا ما نحبوش نوصلوا لها. Et on voit bien sûr les images de quoi? Du Soudan. اللي هي بالنسبه للناس هذوما قدوه. On voit la Somalie. Que veut dire justement تضرب القشة من الدولة؟ تعزز الدولة. وشفنا وقت اللي بداوا يبيعوا ويشريوا بأجهزة الدولة فين وصلنا. يقولوا هاو الإضرابات، هاو لي سيتينغ، هاو les إضرابات والسيتينغ. Ils ont violé les femmes, ils ont emprisonné les gens, ils ont torturé les gens, ils ont empêché التفعيل مثلا من القوانين اللي تعاملت في عهد سلباجي ولا فهمتني الى غير ذلك. Mais c'est eux qui refusent justement de mettre en application ces lois pour faire passer tout un projet derrière ça. Voilà la différence بيننا وبينهم. لا اكثر لا اقل. واللي برانسيب اللي احنا ندافعوا عليها ما خلقناهمش. Et je suis d'accord avec vous, c'est qu'ils nous viennent bien sûr, on croit à ça, ils ne viennent pas comme un dictat, mais on est d'accord, puisque quand on vient adhérer, c'est parce qu'on est d'accord sur ces principes-là et on les défend. Et c'est beau. Pourquoi? Parce que ce mouvement, c'est vrai que c'est un mouvement large. On ne peut plus aujourd'hui parler en termes de gauche et de droite.
On n'a pas le droit de parler en termes de gauche et de droite. On parle en termes de projet de société. Il y a Tunis ou Tunis, Tunis démocratique, ou Tunis. Je vous remercie. Excusez-moi. Je vais juste poser une question. في حد ذاته هو تاريخ تنتهي فيه الشرعية السياسية وتنتهي فيه الشرعية الأخلاقية، وهذا يلزمنا نعودوه ونقولوه. تعرفوش علاش؟ لأنه الأحزاب الموجودة اليوم باستثناء حزب واحد الموجودة في الترويكا الحاكمة وقعت يوم 15 سبتمبر 2011 على وثيقة تقول فيها أن هي مدة المجلس التأسيسي ومدة المرحلة الانتقالية الثانية هي لمدة سنة وسنة فقط. لكن الآن نشوفوا فيهم يتراجعوا على الشيء هذا. نحن اللي نطالبوا به واللي طلبنا به واللي طالب به سي الباجي قايد السبسي في الندوة الصحفية الأخيرة أن وزارات السيادة الأربعة وزارات تاع السيادة أنهم يكونوا وزراء مستقلين كفاءات مستقلة على الأحزاب السياسية. هذا شيء مهم ياسر لأن شفنا لينكومبيتونس توتال نتاع وزير الداخلية معناها في عدة أحواج. شفنا وزير الخارجية وغيره. ومن بعد سامحني النقطة الأخيرة في 23 أكتوبر هذا أنه لابد أن يوقع كونسنسيس، يوقع توافق، لأنه في فترة الحكم يعني فترة الوزير الأول اللي كان فيها سي الباشا قايد السبسي كيفاش كانت تسير البلاد؟ ما كانش فما قانون وفما مجلس معناها مجلس النواب، حل مجلس النواب، كان التعامل وقتها على أساس توافقي. احنا هذا المطلوب تو أنه تتفق وقلناها ونعاودوا نقولوها أنه فما مبادرة سياسية مهمة اللي هي مبادرة الاتحاد العام التونسي للشغل اللي في حركة نداء تونس. نحن معناها متفقين ونحبوا أن المبادرة هذه توقع، دونك يوقع كونسنسيس على الشيء هذا. سي سير أنه نهار 23 أكتوبر احناش معناها مطالبين أنه نطالبوا بالفراغ، نحن ما احناش عدميين ولا الناس معناها ما احناش غير مسؤولين. معناها سي سير أنه نهار 24 أكتوبر يلزم شكون يحكم في البلاد، يعني مش بيان سير يلزم شكون يحكم سامحني نكمل لك فكرتي ونقول نهار 24 أكتوبر اكيد انه فما شرعيه قانونيه. معناها المجلس